اللعبة المحمولة RO التي انتظرتها طويلا أخيرا صدرت، فلنرى إن كانت لا تزال بنفس المتعة كما كانت من قبل. لنختر راميا أولا. هذا الرامي وسيم جدا، يمكنك أيضا التطور لتصبح صيادا، لكن العديد من أصدقائي يلعبون صيادا. فلننتقل إلى الرامية ونلقي نظرة، يمكنها فعلا تغيير مهنتها وتصبح راقصة. مثير جدا. دعونا نلقي نظرة على الفئات الأخرى. مبارز وسيم، سيكون هناك الكثير من الناس يلعبون. انظر إلى تغيير مهنة المبارز. القسان أقوياء جدا، لكنني قد تدربت بالفعل. لم ألعب أبدا دور الخادم من قبل. اضغط للمشاهدة. أليست هذه مربية؟ شفاء الأمراض وإنقاذ الأرواح لتصبح أبا بالتبني. كما يبدو المربية إلها. يمكنك فعلا تغيير مهنتك إلى راهب. الممرضة العنيفة الأسطورية، اخترها ببساطة.